مرحبا بالأخ العزيز الشيف شاهين، ورمضان كريم وينعاد عليكم بالصحة والخير والعافية يا ربي دائما. بصراحة أنا شخصيا برمضان أحب الدولمة العراقية مالتنا، وأحب جوها ضلوع، لاجعة، وبس أحب شغلة واحدة إنه ما أحب تخليلي بيها بواقلة، لأنه أني ما أحب أكل بواقلة. فأتمنى منك إنه تسوي لنا دولمة لذيذة وتشهي على طريقتك. ورمضان كريم ونعاد عليكم بالخير والصحة والعافية دائما، وأطيب الأكلات والوصفات دائما شوفوها من الشيف شاهين. ست أصيل راح أسوي لك أطيب دولمة. أول شي راح نجيب لنا باذنجانية، راح نقص من عندها هذا الطرف اللي بالبداية، وبعدين راح نقصها بالنص. هسه راح نجيب هاي الحفارة ونحفرها ونطلع من عندها كل اللب اللي بالداخل. نفس الشي راح نسوي بالثانية. ملاحظة القاعدة السفلية مال الباذنجانية احتمال يطلع بيها حب، إذا طلع بيها حب عزلوها عن اللب اللي بالداخل. راح نجيب لنا شجر أو كوسة، هم راح نقصها من البداية، ونفس الشي نفرغها من الداخل. فلفل أخضر بارد راح نقصها بهالشكل هذا ونطلع من عنده كل الحب ما نريده. راح نجيب لنا بصلايه راح نقص من عندها الاطراف. هسه راح ندخل بها السكينه الى الوسط مباشره. القشر اليابس للشيلوه بهالمرحله هذه، لان هذا راح يساعدنا يخلي البصلايه عندنا متماسكه وما تتكسر من نفتحها. هسه راح نشيل من عندها اللب اللي بالوسط، وراح نبدي نطلعها طبقه طبقه بهالشكل هذا بكل سهوله. البقايا مال الخضروات راح نفرمها كلياتها وياها البصل همينه. هسه راح نشيلها ونخليها بكاسه. راح نجيب شويه معدنوس همينه نثرمه كلش ناعم، وراح نجيب همينه شويه شبنت، راح ناخذ مو هوايه هيج كافي، وهمينه نثرمه كلش ناعم. هسه راح نحتاج لنا تقريبا 3 فصوص ثوم، راح نقشرهم ونثرمهم همينه ناعم، وهمينه راح نخليهم بالكاسه فوق باقي المكونات. هسه راح نجيب السلق مالتنا، طبعا اكيد راح نعزله، ناخذ الاوراق الكبيره والمرتبه، واذا كانت ورقه كلش كبيره راح نقصها بالنص. راح نشيلهم ونخليهم على صحن، نغلفهم قطع نايلون ونشيلهم ونخليهم بالمايكرويف تقريبا 40 ثانيه، حتى شنو يخضرون عندنا ويصير اللف مالتهم كلش سهل وما يشققون. فوق الترتيبات مالتنا راح نخلي كميه زينه من التمن. انا دا استعمل هنا التمن حبه قصيره ممتاز. خلي فوقها ربع طن دبس رمان، رشه زينه ملح، ورشه كلش زينه فلفل اسود، انا احبها فلفل اسود زياده. خلي فوقها ربع طن زيت زيتون. هسه راح نجيب لحم غنم، طبعا الوالده ما تقبل نخلي لحم مثروم بالدولمه، فراح اسويه واثرمه بيدي. باع يمه ما خلت لحم مثروم، دا اثرمه كله شرايح خفيفه وقطعه بعدين اسويه مكعبات. شلوني؟ نخلي اللحم مالتنا فوق الخلطة مال التمن، وهسه راح نعطيها تقليبة كلش سريعة. حشوة الدم مالتنا صارت جاهزة. عبالكم سن ضلوع؟ لا يابا لا، هاي هنا عندنا ضلوع راح نقطعها بهالشكل هذا. بالجدر مال الدم راح نخلي بيه شوية سمنة، بيدنا راح نوزع السمنة على كل الأطراف مال الجدر. هاي الحركة تخلي عندنا لجعة متساوية من كل الاتجاهات، وهمنا من نجي نقلبها ونشيل الجدر ميشي ولا أي شيء يلزق بالجدر. أوكي. هسه راح نصف بيها الضلوع مالتنا بهالشكل هذا يكون شكلها حلو. هسه راح نبدي بالحشو. ملاحظه لازم الحشو مالتنا يكون مو كلش هوايه داخل البصل، لان راح ينفش عندنا التمن، بعدين اذا نفش كله يطلع برا. فخلوا انتو نص البصلايه ترسوها، والنص الثاني هو راح ينترس اثناء الطبخ. بس ملاحظه الكوسه مالتنا نعطيها شقه خفيفه حتى يدخل المي مالتنا داخل الكوسه اثناء الطبخ. ونفس الشيء راح نسويها هنا بالباذنجان ونشيله نخليه بالجدر. ملاحظه لازم وجه الباذنجان المفتوح يكون على جهه الجدر حتى شنو تنقفل عندكم وما يطلع عندنا الحشوه برا. وهمنا نحشي الفلفلايه الخضراء ونخليها بالجدر. هنا بعد السلق اللي خليناه بالمايكرويف كلش صار سهل باللف، نخليه بهالشكل هذا. نتاكد ان العروق مالتنا تكون من الجهه الداخليه حتى ما تبين اثناء اللف. نخلي شويه حشوه ونلفها ونشيلها نخليها بالجدر. نستمر ونسوي كل هالطريقه نفس الشيء. هنا عندنا شويه ورق عنب هم ناخذه نخليه على الميز، العروق تكون من الجهه الداخليه، نخلي بيه حشوه يمنى يسرى نلفه ونخليه بالجدر. الدومه مالتنا صارت تقريبا جاهزه. هسه راح نخلي فوقها حجاره او حصى. ملاحظه لا تخلون صحن، يعني الصحن راح يخلي فقاعه هوائيه راح تصير بين السلق وبين ورق العنب، وما يخلي الماي مالتنا يدخل ويطبخهم ويصير عندنا التمن ما مستوي داخل السلق وورق العنب. هاي يحشي زايد نسى العضود، المهم نخلي عضود ما سلق فوق. وهسه راح نشيلها نخليها على نار قويه، لا تخافون خلوها تلجع لجعه زينه الى ان تشتمون ريحه فتشي محروق. ذاك الوقت هي الدولمه مالتكم لجعت لجعه زينه. ما يغلي الدولمه راح نجيب لنا دولكه نخلي بيها كميه زينه من الملح، نخلي بيها شويه هوايه ليموندزي، نخلي فوقها شويه دبس رمان، واكيد لازم نخلي وياها شويه شكر اعاده للحموضه. راح نخلي مكعب مرق دجاج او لحم، انا دا استعمل لحم. نخلي فوقها خاشوقه صغيره معجون مو هوايه. هسه نحط فوقها مي حار دا يغلي، وراح نخوطها خوطه زينه بحيث كل المكونات هاي مالتنا تذوب. بعد ما رجعت الدولمه عندنا راح نضيف فوقها الصوص اللي راح نطبخها بيه. راح نغطيها ونخليها تطبخ على نار متوسطة. بعد تقريبا 25 دقيقة نجي نشيل هاي الحجارة كلها حتى شنو الدومة تبدي تتنفس ويدخل عندنا المي بكل الاتجاهات. بعد ما خليناها ترتاح تقريبا 10 دقائق باعوا شلون صارت. ايوباه
جاهزة نقلبها. يا جماعة استعملوا هاي الطريقة حتى تقلبون بيها الدومة، هاي أأمن طريقة وأفضل طريقة أنا أشوفها. صينية خليها فوق الجدر، وبعدين بسم الله 1 2 3 نقلبها، نلزمها بالجهة الثانية. ممتاز. مهما كان الجدر كبير راح تقدرون تسيطرون عليها ولا حد يشمر لي إياها من فوق على الصينية. نعطيها كم ضربة خفيفة. بسم الله راح نشيلها. بسم الله بسم الله بسم الله. هاي هباه باع شلونها، باعولي شلونها. هاي الدولمة العراقية المضبوطة. ست أصيل، هاي الدولمة مالتك اللي طلبتيها بدون باقلة وجواها ضلوع لاجعة وحامضة بالعافية. بس أنا راح أكلها. أول شي راح أخذ لي ضلع. يباه ذايب الضلع، ذايب. شنو ما ذايب، يخبل، حامض حلو مالح. فد شي يا جماعة. إن شاء الله حبيتوا هاي الحلقة. في مان الله.